الإنترنت بقى مصدر دخل للكثيرين من الناس في الوقت الحالي، والفرص المتاحة للربح أونلاين كترت وبقت متنوعة. لكن في بعض من الأفكار بتكون جديدة أو مش معروفة بشكل كبير. في الفيديو ده هنتكلم عن 7 أفكار مختلفة تقدر تكسب منها وانت في أي مكان، ومن غير ما تحتاج لرأس مال كتير ولا كبير ولا حتى خبرة متعمقة في مجالات معينة. لو انت مهتم بالربح من الانترنت وعايز تبدأ مشروع اونلاين او تفتح مصدر دخل جديد، تابع معايا الفيديو ده علشان تتعرف على الأفكار الجديدة اللي ممكن تغير مجرى حياتك. يلا بينا. أول فكرة، الربح من الألعاب الإلكترونية. هل فكرت قبل كده إنك ممكن تكسب فلوس من الألعاب؟ لو أنت من الناس اللي بتحب الألعاب الإلكترونية دلوقتي، ممكن تحول هوايتك لمصدر دخل ثابت. الموضوع مش صعب زي ما بعض الناس بتفكر. في منصات زي تويتش ويوتيوب تقدر تبدأ وتثبت لعبتك، ومع الوقت تجمع متابعين وتكسب من التبرعات والإعلانات. وكمان في مسابقات أونلاين بيكون فيها جوائز مالية، ولو انت شخص محترف في لعبة معينة ممكن تشارك فيها وتربح. ولو عندك حسابات قوية في بعض الألعاب فري فاير وبابجي وغيره، تقدر تبيعها لأشخاص تانية. الفكرة بسيطة، إنك تستغل شغفتك في الألعاب علشان تكسب فلوس. تاني فكرة، الربح من الأفكار الإبداعية. أنت شخص أكيد عندك أفكار مبتكرة أو حلول لمشاكل في حياتك أو في مجالات، لكن لو فكرت إنك تكسب فلوس من الأفكار دي، في منصات على الإنترنت بتدفع فلوس مقابل الأفكار الجديدة. لو عندك فكرة لحل مشكلة معينة أو فكرة لمشروع، تقدر تبيعها لشركات أو أفراد بيحتاجوا أفكار جديدة لمشاكلهم وعايزين يحلوها. الفكرة دي منتشرة في مجالات كتير زي التكنولوجيا والصحة وحتى الصناعات الإبداعية. انت مش بتكسب فلوس من حاجات ملموسة، لكن من أفكارك. تالت فكرة، الربح من الإجابات على الأسئلة. في مواقع بتدفع فلوس مقابل الإجابة على الأسئلة في مجالات معينة. لو عندك معرفة متخصصة في مجال معين، سواء كان طب أو تكنولوجيا أو طب أو غيره، تقدر تجيب فلوس مقابل الإجابات على الأسئلة اللي الناس بتطرحها. المواقع ديت زي كورووي وجوست انست تسمح لك بالإجابة على الأسئلة في مجالات، وبتدفع مقابل ذلك لو انت خبير في مجال. ما تضيعش الفرصة دي، والفرصة دي كويسة لزيادة دخلك. رابع فكرة، اكتشاف الأخطاء البرمجية. لو عندك خبرة في البرمجة وعندك خلفية تقنية، تقدر تكسب فلوس من اكتشاف الأخطاء التقنية. وفي منصات زي كورد وهاكر ان، الشركات دي بتدفع لك فلوس مقابل اكتشاف الثغرات او البرمجيات بتاعتها، ودي طرق ممتازة. اللي عندهم مهارة التقنيات او خلفية في مجال الحماية والامن السيبراني، كل ما تكتشف اخطاء اكتر كل ما تكسب فلوس اكتر. يعني يا صديقي، من الآخر كده، انت لو اكتشفت ثغرة بتاخد عليها فلوس، وده مجال مربح جدا جدا. لأن في أشخاص بيقولك تعالى بالله عليك، لو انت واحد وبتفهم مثلا في الأمن السيبراني أو غيره أو التقنيات بشكل عام، بيقولك تعالى في مثلا زي شركة فيسبوك يوتيوب أو حتى الألعاب، الناس اللي هم بيخترعين ألعاب بيقولك تعالى اكتشف لنا ثغرة وخد عليها ملايين. يعني بيدوك مثلا التطبيق اهو بالتليفون ويقول لك خد استعمله، لو اكتشفت لنا ثغرة مثلا انه انا اقدر اخترق التطبيق ده. هما لازم يحموها، مثلا بيجيبوا مجموعة من الامن السيبراني يحطوهم. انا مثلا بفهم بشبكات الأمن السيبراني، فبقول لهم هاتوا التطبيق ده، ببدأ أدخل عليه أدي له رموز وحاجات. لو فعلا في ثغرة إنه غيرنا الهاكرز يبدأوا يعملوها ويخترقوا الشبكة بتاعتها، أبدأ أنا أقول لهم هم يدوني عليها ملايين.
في مبالغ بتوصل لمليارات. لو اكتشفت لنا الثغرة دي بنديك عليها اللي انت عايزه، بنديهولك بس اكتشفها لنا الأول. فده مشروع مربح جدا جدا جدا، وانت تقدر تتعامل معاه على التليفون. وانا مش جبرك انك تتواصل مع شركة فيسبوك وتقول لهم ادوني التطبيق لو سمحتوا علشان اقدر اتواصل معاكم واكتشف لكم الثغرة. لا خالص، انت لو بتفهم في الامن السيبراني تبدأ وتحط رموز وشبكات. لو قدرت انك توصل لاختراق الشبكة تبدأ تتواصل مع شركة فيسبوك عبر البريد بتاعهم وتقول لهم ان انا قدرت اني اكتشف لكم ثغرة في الاختراق بتاعت المنصة بتاعتكم. يبدأوا هم يقولك ايه هي الثغرة ديت، يكلموك يتواصلوا معاك يدوك المبلغ اللي انت عايزه. فده مشروع حلو قوي. خامس فكرة، الربح من صناعات المحتوى الفكاهي. هل عندك حس فكاهي قوي؟ لو كده ممكن تكسب فلوس من صناعة المحتوى الفكاهي. الناس بتحب تضحك، وده بيخلي صناعة النكت أو الفيديوهات الفكاهية وسيلة مربحة. تقدر تكتب نكتة أو حتى تصور فيديوهات فكاهية وتنشرها على منصات زي يوتيوب وفيسبوك. شروطهم قليلة، بتنشر عليهم والناس هتضحك في نفس الوقت هيدعموك وانت هتفعل ربح. الشروط قليلة، ويعني هيكون 3 في 1 أحسن من كاسة نسكافيه. وما تنساش تقولي انت متابعني منين. الفكرة السادسة هي الربح من بيع وقتك لتنفيذ مهام غير تقليدية. الوقت هو أغلى شيء عندك، لكن ممكن تبيعه في حاجات بسيطة أو مهام غير تقليدية في منصات زي تيسكريس وثانتك. تقدر تعرض خدمتك لتنفيذ مهمة يومية للناس زي تنظيف، ترتيب، أو حتى شراء حاجات لهم. لكن مش لازم تكون المهام تقليدية فقط، ممكن كمان تكون تعرض خدمتك لكتابة مقالات قصيرة أو إجراء بحوثات عبر الإنترنت أو كتابة مقالات قصيرة أو المساعدة في تنظيم المشاريع البسيطة. هي كمان في النهاية أنت بتبيع وقتك، إنهاء المهام بشكل أسرع وأسهل. في النهاية برضو أنت بتبيع وقتك والناس هتديك عليه فلوس. يعني أنت لو شخص ما بتعرفش في أي حاجة ادخل المهام ديت وأنت هتنجح وهتربح، واللي عايزه ربنا هيديهولك. سابع فكرة، الربح من التعليم السريع والكورسات القصيرة. التعليم مش لازم يكون على شكل كورسات طويلة معقدة. تقدر تبدأ وتقدم كورسات تعليمية قصيرة بتركز على مهارات بسيطة وسريعة، ويمكن لأي شخص أو حد يتعلمها ويتعلم أساسيات الفوتوشوب أو كيفية تستخدم برنامج معين في الكمبيوتر. في منصات زي يوديمي أو كورسات تقدم وتعرض كورساتك القصيرة مقابل أجرة، ودي حاجة حلوة. ولو عندك معرفة جديدة في مجالات معينة تقدر تشرحها. المجال ده أبسط منه مفيش، ادخلوه وادعولي. وببساطة وسلاسة هتلاقي ناس مستعدة تدفع لك علشان تتعلم بوقت قصير. الميزة هنا انت مش محتاج تدرس وقت طويل او مهارات معقدة، فقط مهارات اساسية واتقان المهارات الاساسية وصال المعلومة بشكل واضح. ايه رأيك؟ لقيت فكرة منهم تقدر تبدأ بيها وتحقق دخل ثابت من الانترنت؟ الافكار دي مش معقدة، وكل اللي محتاجه هو بعض الوقت والتخطيط علشان تبدأ في اختيار الفكرة اللي تناسبك وتبدأ بيها خطوة بخطوة. ومع الوقت هتلاقي نفسك وصلت لمرحلة كويسة من ربح المال من الانترنت. ما تنساش لو عجبك الفيديو ده وعايز تشوف أفكار جديدة تانية تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. لو عندك أي استفسار أو أي فكرة إضافية وحابب تشاركها اكتب لي في الكومنتات تحت. أتمنى لك التوفيق في مشوارك وربح المال من الإنترنت. وخلي بالك دايما الطريق للنجاح مش سهل، ولكن مع الصبر والإدارة هتقدر توصل لهدفك. شكرا لمتابعتكم، أشوفكم بالفيديو الجاي، سلام.